السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الحصة الثالثة المتعلقة بدرس الأعداد العقدية، ودائما في إطار برنامج تحضير الامتحان الوطني خطوة بخطوة. إذا خلال هذه الحصة سنرى صيغة موافر وتطبيقاتها. دونك على أي نذكر أولا صيغة موافر. صيغة موافر إذا صيغة موافر، إذا أخذنا مثلا ليكن واحد زد عدد عقدي كيساوي ليكسبونسيال إي تيتا، عدد عقدي ينتمي إلى الصفر الكحال. لدينا دونك إذا أخذنا زد أس إن، زد أس إن ماذا تساوي؟ زد أس إن. دونك إلى هذا الشكل الأس كتبناه على الشكل المثلثي غنلقاو هو كوسينيس تيتا زائد إي سينيس تيتا الكل أس إن كيساوي عاوتاني ماذا؟ ليكسبونسيال إي تيتا الكل الأس إن. كتعرفوا أن قوة كنديرو بالضرب، إذا غادي ليكسبونسيال إي إن تيتا. دونك نحولو على الشكل المثلثي، إذا غتعطينا كوسينيس إن تيتا زائد إي سينيس إن تيتا. إذا صيغة الموافر هي على الشكل، تقول ماذا؟ تقول أن كوسينيس تيتا زائد إي سينيس تيتا الكل أس إن يساوي ماذا؟ دونك هذا التعبير يساوي هذا التعبير. دونك الجمل الأساسي هو تعقلوا على هذه المكتوب بالأحمر اللي هي صيغة موافر. دونك كوسينيس تيتا زائد إي سينيس تيتا أس إن، بطبيعة الحال إن ينتمي إلى إن نجمة مثلا، إن ينتمي إلى نجمة، إن عدد صحيح طبيعي. دونك هنا تساوي كوسينيس إن تيتا زائد إي سينيس إن تيتا. هذه هي صيغة موافر اللي خصكم تعقلوا عليها. واخا ما هي تطبيقات صيغة موافر؟ انتبهوا جيدا. إلا نشرنا هذا ودرنا تساوي عددين عقديين، متى يكون عددين عقديين متساويين؟ الجزء الحقيقي يساوي الجزء الحقيقي والجزء التخيلي يساوي الجزء التخيلي. دونك هنا إلا نشرنا هذوك جوج سنستطيع أننا نكتبو كوسينيس إن تيتا بدلالة كوسينيس تيتا وسينيس تيتا، وسنستطيع أيضا كتابة سينيس إن تيتا بدلالة كوسينيس تيتا وسينيس تيتا. إذن هذه هي تطبيق صيغة موافر. دونك هنا تطبيقات صيغة موافر. دونك تطبيقات بمعنى آخر شنو السؤال اللي ممكن يكون في الامتحان الوطني؟ دونك هنا تطبيقات أو تطبيق صيغة موافر. إذا تطبيق صيغة موافر هو كتابة كوسينيس إن إكس أو إن تيتا وسينيس إن إكس أو واحد فيهم مثلا أو الاثنان معا بدلالة كوسينيس إكس وسينيس إكس. دونك اللي خصك تكون عارف صيغة موافر. ثم أمر مهم جدا هو المتطابقات الهامة. راه شفنا في الفيديو السابق المتطابقات الهامة، على الأقل المهم إلا بغيت تضمن فيها حتى الأس 4، حتى الأس 3 لا تنازل عنهم، ولا بغيت تزيد حتى الأس 4. دونك خصك حتى الأس 3 خصك ديرو 100%.
وإلا بغيت تزيد مزيان باش تفهم أكثر درت الأس 4. دونك هنا ناخذ مثال لنكتب مثلا لنكتب كوسينيس 3 إكس، أو كيقول لك السؤال اكتب وسينيس 3 إكس بدلالة كوس إكس وسينيس إكس. هذا هو المطلوب. اكتب كوسينيس إكس وسينيس 3 إكس وسينيس 3 إكس بدلالة كوس إكس وسينيس إكس. دابا نحاول نطبقو صيغة الماضي. إذا حسب صيغة مواضع، لاحظوا جيدا حسب صيغة المواضع. إذا الأس نخدمو به هو 3. علاش؟ لأن عندي هنا 3. إذا حسب صيغة المواضع كوسينيس إكس زائد إي سينيس إكس الكل أس 3 تساوي كوسينيس 3 إكس زائد كوسينيس 3 إكس زائد إي سينيس 3 إكس. دونك غنمشيو نشطرو هذا. هذا الأمر الأول. نسمو مثلا هذه العلاقة نسموها العلاقة 1. ننتقل للصورة الأخرى ولدينا نمشي نشر هذا المتطابقة الهامة. شنو قلنا؟ نعاود نذكر بالمتطابقة الهامة. أ زائد ب الكل أس 3 تساوي أ أس 3 زائد 3 أ أس 2 ب زائد 3 أ ب أس 2 زائد ب أس ماذا؟ أس 3. دونك هنا نطبق هذه المتطابقة الهامة. دونك غنقول كوسينيس إكس زائد إي سينيس 3 إكس الكل زائد سينيس إكس الكل أس 3 تساوي ماذا؟ تساوي نحاول نكتبها هنا باش تقدر تفهمني. دونك تساوي كوسينيس أس 3 دي إكس زائد 3 كوسينيس أس 2 دي إكس سينيس إكس زائد 3 كوس إكس سينيس أس 2 دي إكس زائد سينيس أس 3 دي إكس. خصني إي هنا. دونك هنا كوسينيس أ أس 3 خصني إي هنا منساوهاش إي ثم إي هنا أس 2 لأنها غتكون أس 2 ثم هنا إي الكل أس 3. جيد. نحاول نكمل. إذا غتعطيني كوسينيس أس 3 إكس زائد إي مضروبة في 3 كوسينيس أس 2 إكس سينيس إكس. دونك إي أس 2 هي ناقص 1 غتجيني ناقص 3 كوسينيس أس 2 إكس سينيس أس 2 دي إكس. و إي أس 3 هي ناقص إي. إذا غتجيني هنا ناقص إي سينيس أس 3 إكس. نحاول نعزل الجزء الحقيقي بوحدو والتخيلي بوحدو، يعني اللي فيهم إي بوحدهم اللي مفيهمش إي بوحدهم. دونك اللي مفيهمش إي غتساوي ماذا؟ كوسينيس أس 3 إكس هادي مفيهاش إي وهادي ناقص 3 كوسينيس أس 2 إكس سينيس أس 2 إكس بهذا الشكل هذا. هما اللي فيهم إي بوحدهم زائد إي عامل. شنو غيبقى من هاد 3 العمل بإي هنا غتبقى لي 3 كوسينيس أس 2 إكس سينيس إكس. العمل بإي هنا غتبقى لي ناقص سينيس أس 3 دي إكس. نلاحظوا جيدا هذا التعبير الثاني من 1 و2 نستنتج أن لاحظوا جيدا عندي عددين عقديين متساويين. هذا التعبير رقم 1 رقم 2 كيساوي هذا التعبير رقم 1. دونك عددين عقديين متساويين يعني الجزء الحقيقي ذاك الجزء ما فيهش كيساوي الجزء الحقيقي هنا، والجزء التخيلي هنا كيساوي الجزء التخيلي هنا. دونك هنا من 1 و 2 نستنتج أن كوسينيس 3 إكس التي نبحث عنها وسط هذا الجزء الحقيقي كيساوي الجزء الحقيقي كيساوي هو كوسينيس أس 3 لإكس زائد 3 أو عفوا ناقص
3 كوسينيس أس 2 لإكس سينيس أس 2 لإكس، ثم الجزء التخيلي اللي هو سينيس 3 إكس تساوي الجزء سينيس 3 إكس، الجزء التخيلي كيساوي الجزء التخيلي هنا هو ماذا؟ 3 كوسينيس أس 2 إكس سينيس إكس ناقص سينيس أس 3 إكس. هكا كتبت ماذا؟ كوسينيس إكس بدلالة كوسينيس 3 إكس بدلالة كوس إكس و سينيس إكس، ونفس الشيء سينيس 3 إكس بدلالة كوس إكس و سينيس إكس. غنتبعوا معايا جيدا، ملي عطيك شي تعبير خاص، يعني عطيك واحد التعبير آخر من غير هكا، راه قال فقط ماذا؟ التبسيط. مثلا تعمل هنا بالكوسينيس أس 2، تعمل بالكوسينيس أس 2 باش تبسط. عموما على سبيل دونك إلا ما عطاكش حتى تعبير قال لك اكتب بحال هكا كوسينيس 3 إكس وسينيس 3 إكس بدلالة كوس إكس وسينيس إكس، راه مباشرة داكشي اللي خرج لك الجزء الحقيقي هو الكوس، وداكشي اللي خرج لك الجزء التخيلي راه هو ماذا؟ هو السينيس. وكنحاول ندير فيديوهات قصار على الإخطاط كل واحد بوحدو باش تفهموهم بشكل جيد. دونك اشتغل أيضا على هذا صيغة المربر. سأختم الآن بالمطلوب إنجازه بالنسبة للإخطاط و لصيغة المربر. إذا بالنسبة للمطلوب إنجازه والمتعلق بالحصة الثانية والثالثة وبالضبط بصيغتي أولر وصيغة المربر. إذا هنا غادي نحاول نشرح شنو المطلوب منكم باش تستفدوا جيدا من هاتين الحصتين. دونك غنبدا بصيغة أولر، صيغتي أولر. بالنسبة لصيغتي أولر دائما كنطلب منكم أنه بالنسبة لكل حصة تدوين ملخص الدرس، ملخص الحصة أو الدرس الحصة، خاص وبخط يدي. الأمر الثاني هو أنك تحاول أنك ماذا؟ محاولة فهم وإعادة إنجاز الأمثلة المدرجة في الفيديو أو في فيديو الحصة. في البداية حاول تكتب الملخص، يعني صيغتي أولر والمتطابقات الهامة. دونك هنا صيغتي أولر وزائد المتطابقات الهامة حتى الأس 4. محاولة فهم وإعادة إنجاز الأمثلة المدرجة في الفيديو. عاد الآن هذا التطبيق، عاد تمر التطبيق. أخطر معايا، وغنعاود نكتبهم واخا كاين في الفيديو نكتبهم كاملين. كوسينيس أس 2 دي إكس سينيس أس 2 دي إكس كوسينيس أس 3 دي إكس سينيس أس 3 دي إكس سينيس أس 3 دي إكس كوسينيس أس 4 دي إكس و سينيس أس 4 ل إكس. إذا نحاول تقوم بإخطاط كوسينيس أس 2 والسينيس أس 2 والكوسينيس أس 3 والسينيس أس 3 والكوسينيس أس 4 والسينيس أس 4. دونك هنا إلا كان الإخطاط راه واحد في هاد الأمثلة اللي غادي يكون، دونك نتا خرجهم كاملين 6 ومن بعد الإجازة غنحاول نصححو بعض الأمثلة منهم، أو ممكن ترسل لي الأجوبة ونصححهم. دونك هنا ضروري دير بالنسبة لسؤال الإخطاط أن تخطط
كوسينوس أس 2 وسينوس 2 وكوسينوس 3 وسينوس 3 وكوسينوس 4 وسينوس أس 4. دونك الآن بالنسبة لصيغة المعبر، دونك هنا نفس الشيء، الخطوة الأولى غتكون نفسها، دونك غادي نعاود نكتبها باش يكون الفيديو قصير. دونك نفس الشيء، تدوين ملخص الحصة بديت الخاصة بخط يديك حتى بالنسبة لصيغة المعبر، وبالضبط هنا غيكون عندك صيغة معبر ثم الهدف منها تطبيقها. بطبيعة الحال هنا خصك تكتب الإخطار. شنو ماذا نقصد بالإخطار؟ باش تكون عارف إذا قال لك أخطأت تعرف شنو السؤال. ثم المرحلة الثانية نفس الشيء، غادي نعاود نكتبها. والآن التطبيق هو اللي كيهمني. التطبيق دونك هنا ضروري المتطابقات الهامة راه كتبتهم ديجا ما تعاودش تكتبهم. التطبيق اكتب كوسينوس 2 إكس سينوس 2 إكس كوسينوس 3 إكس سينوس 3 إكس سينوس 3 إكس كوسينوس 4 إكس وسينوس 4 إكس بدلالة كوس إكس وسينوس إكس. دونك هادو راه بجوج ما يخرجوا لك مرة واحدة في سؤال واحد كيما درنا. هادو راه ديجا نجزناهم كوسينوس 3 وغتزيد نتا هادو. ملي نجز هادو وجابهم صحاح راه غنكون 100% ضبط ماذا فقرتي صيغتي ولا ربع صيغة ماذا صيغة معبر. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا جيدا خلال هذه الحصة. موعدنا في حصة قادمة.